السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة حبيب لمعلومات تقنية. إن شاء الله في هذا الفيديو نعطيكم الأسعار نتاع الأورو في الجزائر في الشراء والبيع. باش تعرفوا شي بالتفاصيل قبل ما تفرجوا الفيديو ما تنسوناش بالاشتراك وخاصة تفعيل الجرس باش تكون جديد. نبداو على بركة الله. تجي انت تبيع 100 اورو شدوها عليك ما بين 2,710,000 حتى ب2,720,000. ما يخص الشراء نتاع الاورو، تجي تشري عليهم 100 اورو ولا هم يبيعوا لك 100 اورو، يبيعوها لك ب2,730,000 حتى ب2,740,000 حتى ب2,750,000 وحسب الولاية وحسب الكمية. وكذلك بعض المناطق مثل ولاية الخنشله، ولاية مليله، ولاية سطيف، قسنطينه، الجزائر العاصمة، هذو عندهم اسعار خاصة بالاورو مرتفع بزاف، كما ولاية الاغواط، قردايه، الجلفه، تمنراست. هذوما السعر تاع الاورو شوية هابط سواء كان في الشراء ولا في البيع. المهم خاوتي لحقنا الفيديو، عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش جديد، والسلام.